السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيان. نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي احسن الظروف. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، ونصليو على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب. اليوم جبت لكم حل لجميع المشاكل، جبت لكم اوني، جبت لكم واحد ال produit اللي داير واحد الضجة كبيرة كبيرة كبيرة. وهاد اوني اللي في ال gris راه خطير، داير واحد الضجة كبيرة. قلت علاش انا كنقيل نحك ونضرب تماره والحل كاينه. هذاك الشيء ما درت يا البنات. حتى انا شريت هاد ال produit اوني اللي في ال gris اللي داير واحد الضجة كبيرة كبيرة كبيرة، حتى انا شريته وقلت علاش ما نجربش انا هاد الفورنو اللي عييت ما نحك فيه وما بغاش يحيد منه هاد الحروق. هذاك الشيء ما درت يا البنات. شريت هاد ال produit، شريت هاد اوني اللي في ال gris. وقبل ما تبدا يا البنات ضروري من les gants، ما تنسايش les gants، ما تخدميش بلا les gants، وما تقيسيش بيديك هاد السائل. هذاك الشيء ما درت les gants ولا كانت فيك الحساسية، حيت فيه واحد الريحة اللي مجهده وصعيبه بزاف. هذاك الشيء ما درت les gants. وضروري اختي الا كانت فيك الحساسية ديري الكمامة، كنصحك بالكمامه. كما كتشاهدوا الفورنو راه فيه واحد الحروق، فيه واحد الدهون، فيه واحد التكتلات اللي ما صعيبة. راه رخيت عليه واحد الشهر حتى تصبغ مزيان البنات. وهاد بغيت حتى انا نجرب هاد ال produit ونشاركو معكم باش حتى نتوما الا كانت عندكم شي حروق في شي اواني في شي حاجة حتى نتوما تجربوه. يلا بقاو معايا وشاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش حتى نتوما تشوفوا النتيجة في اخر الفيديو. ايوا يا البنات، شديت هاد الفورنو ووزعت هاد السائل على جميع هاد الشبكات ديال الفورنو، على الريصان، على الفورنو. ما حاولت ما نخليه حتى مكان بدون سائل، هاد السائل ديال اوني. ودابا يا البنات رانا بديت من بعد ما وزعت السائل على جميع الاماكن، دابا راه بديت كنحك، راه ما خليتوش بات. هو الاغلبية البنات تحاولي تكون الحاجة ناشفة اللي غادا تستعملي هاد ال produit، تكون ناشفة ما فيهاش الماء، وتوزعي هاد ال produit على كاسرونه، على فورنو، على اي حاجة. وحاولي الا بغيتي، الا كان عندك واحد الدهون اللي صعيبة وبزاف، حاولي تدهنيهم بالليل، توزعي عليهم هاد السائل بالليل وتخليهم حتى الصباح عاد حكيهم. راه ما كتحكيهمش بهذيك زيكس الحرش، راه غير بهذيك الحلفه اللي كتغسلي بها الاواني، غير كدوزي واحد دوزه خفيفة وكيعطي واحد النتيجة اللي دغيا، ما كطيحيش صحتك في الحكان. ماشي كتقيلي النهار كامل وانت كتحكي في الفرن او بهذوك المعينات ديالك. كما قلت لكم حاولوا توزعوا ليهم في الليل والصباح هاد تحكوهم، راه دغيا تعطي واحد النتيجة. وخا تكون عندك الحروق اللي صعيبة وما كتحيدلكش، راه بهاد المسحوق، بهاد اوني، بهاد اللي في ال gris، بهاد produit، راه كنصحك بها اختي. شوفي النتيجة ما شاء الله، واحد النتيجة اللي top، اللي ما درتش واحد المجهود في الحكان. ولا شوفي فيه وجهك بحال اللي هاد خديتيه من المحل. هاد ال produit اختي غير جربيه ورد عليا في واحد ال commentaire اللي داير واحد الضجة اللي كبيرة كبيرة كبيرة. وغادي ندوز معكم البنات من بعد ما حكيت هاد الفرنو وساليت ورديت ليه الريصان ديالو والشبيكات ديالو. اكيد حتى هاد الزجاجة يا البنات راه كانت حتى هي ولات حالتها. ايوا ودابا غادي ندوز البنات. شديت هذاك المهراز اللي كان ولا حالته كحال البنات، وما كانش عندي تجربه بلا المهراز يعطي واحد النتيجة في الاخر، ولكن قلت نجربو وندهلو هاد ال produit ونبدا نحكو، ولا عطى واحد النتيجة ولا زعما لا خرج ولا هذا غادي نشاركو مع خوتي وخواتاتي. ما عطاش واحد النتيجة راه ما شفتوني ما شفتكم. هذاك الشيء ما درت يا البنات، دهنته وخليته من بعد ما ساليت الفرن وساليت ومشيت ليه وبديت كندوز عليه. ما تصوروش بهضتني النتيجة، بهضتني النتيجة يا البنات في الاخر. ما كنتش متصورة المهراز غادي يولي بهاد النتيجة، هذاك الوسخ حيد الدغيا، غير تدوزي واحد دوزه خفيفة تقولي ماشي هذاك المهراز اللي كان عندك من قبل. حيدت منه هذاك التصبغات، هذاك الكحوليه اللي من داخل ومن برا من الدقاقه ديالو. ما شاء الله يا البنات، تدوزي واحد دوزه اللي خفيفة تدوزيها على المهراز. راه نتوما كتعرفوا المهراز ديال النحاس كي تيوليو كحل ما فيهم ما يتشافوا. وانا درتها غير تجربه يا البنات، والله العظيم ما شفت حتى شي واحد اللي زعما حك المهراز وعطى هاد النتيجة هاد ال produit، ولكن انا درتها غير تجربه، ولكن في الاخر بهضتني في الاخر هذيك النتيجة ديال المهراز وهذاك المعاء، هذيك الوسخ، هذيك التصبغات، بحال اللي هاد خديتيه من المحل. شوفوا ما شاء الله المهراز كي ولا لا هو ولا الدكاكه ديالو. كنصحك خذ هاد ال produit اللي في ال gris اوني يا البنات، كنصحك به. عندك شي مهيريز فيه التصبغات ما فيه ما يتشاف، حكيه اختي، دهنية بالليل وخليه، وفي الصباح ضربي له واحد الحكة اللي خفيفة، راه انت ما غاديش طيحي عليه كتافك، راه غتدوزي غير من فوق بحال اللي كتغسلي غير المواعن العادية اللي كتغسليهم يوميا. وشوفوا النتيجة ديال المهراز البنات، ديال الدكاكه، ديال المهيريز، ديال الفورنو، ما شاء الله وبسلامه.